لقد كانت رحلة رائعة يا بيتي، قالها بارني الزوج الأمريكي المحب لزوجته بيتي، وهما في سيارتها في طريقهما عائدين من رحلة استجمام رائعة. والأروع هو عدد الولايات التي زاروها خلال رحلتهما المثيرة. قالت له زوجته: فعلا لقد كانت رحلة رائعة، هيا أسرع، فأنا متشوقة للعودة إلى المنزل وبأقصى سرعة. ولكنها لاحظت أنه لم يرد عليها، فحانت منها التفاتة نحوه لتجده يحدق في شيء ما في السماء. نظرت بدورها ولدهشتها الشديدة وجدت شيئا لامعا كالنجم يسير في السماء وبشكل عجيب وبوتيرة متسارعة نحوهما كأنما يتتبعهما. قالت له: ما هذا يا بارني؟ إنه يشبه كويكبا أو قمرا اصطناعيا، ولكني أشعر أنه يتتبعنا. كان بارني يبادلها نفس الشعور، ولكنه لم يرد أن يثير هلعها، فآثر الصمت وتهدئة روعها، وعينه تتبعه بقلق شديد، حتى تحول القلق إلى رعب هائل. فقد تحرك بغتة وبسرعة هائلة حتى أصبح فوقهما، وبدا كالطبق تنبعث منه أنوار كثيرة. وفجأة دوى طنين مرعب بدا وكأنه يخترق عقليهما، وارتجت السيارة بمنتهى العنف، ودوت من بيتي صرخة رعب هائلة. ثم فجأة توقف كل شيء، والزوجان المرتعان ينظران لبعضيهما بمنتهى الذهول، والتساؤل الوحيد الذي دار بخلديهما: ما الذي حدث؟ ولكن قبل أن نبدأ ضع إعجابك بالفيديو، فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبائنا المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن قصص الكائنات الفضائية والفضائيين أو المخلوقات الفضائية قد انتشرت بشكل كبير للغاية في جميع دول العالم وبلا استثناء، وتحولت تدريجيا من قصص تجذب الانتباه لما فيها من تفاصيل هامة للغاية إلى قصص وروايات بالغة السخافة لا تقنع حتى طفلا صغيرا ساذجا. ولكن ما نحن بصدده اليوم هي قصة بالغة الأهمية في ذلك العالم الغريب الذي يحاول وبكل قوته أن يثبت وجوده، بل ويستخدموها المدافعون عن نظرية العوالم الأخرى والكائنات الفضائية بكل قوتهم لما في هذه القصة من وقائع مثيرة للانتباه وحقائق تثبت صدق هذه النظرية. وكان الزوجان في طريق العودة من رحلة استجمام بعد عام كامل من العمل المستمر، وكانت الرحلة إلى كندا، واستمرت الرحلة لمدة أسبوعين. زارا خلالها شلالات نياجارا ومدينة مونتريال، ثم قررا العودة نظرا لطول الرحلة ومعهما كلبهما إلى منزلهما في الولايات المتحدة الأمريكية. وفي رحلة العودة في 19 من سبتمبر عام 1961، وبالتحديد كان الزوج بارني يقود سيارته على أحد الطرق السريعة في ولاية نيو هامشير الأمريكية. كانت هناك غابات كثيفة على جانبي الطريق، وكانت السماء صافية للغاية. باختصار، كان جوا مثاليا للغاية يحلو به السفر والترحال لمسافات طويلة. ولم يكونا وحدهما، بل كانت هناك بعض السيارات التي تسير في نفس الطريق، ولكن تفصل بينهما مسافات مختلفة. وفي الساعة 10 مساء تقريبا قبل منتصف الليل، لاحظ الزوج بارني بشكل مباغت ما بدا له للوهلة الأولى بما يشبه الكويكب أو النيزك، أو من الممكن أنه أقرب إلى النجم في السماء، ولكنه لم يكن ثابت، بل يتحرك بسرعة عالية وبمنتهى الغرابة. كان يتحرك بشكل عشوائي في البداية، ثم فجأة أصبحت العشوائية برغم وضوحها حلكة منتظمة، بل وبوتيرة متسارعة ونحوهما. وقد أخذ الزوجان يحدقان به باهتمام بالغ لتوجسهما بأن ذلك الجسم الغريب وبشكل ما يتبعهما مباشرة. كان الشعور يزداد قوة
حتى تحول إلى يقين تام عندما لاحظ الزوجان بأنه يسير بنفس اتجاههما، وبدا كأنه يتبعهما بمنتهى الإصرار. ثم اختفى لفترة قصيرة، ثم ظهر بعدها فجأة وهو يحلق مباشرة فوق سيارتهما، وغمرتهما الأضواء الشديدة من كل جانب حتى بلغ منهما الرعب مبلغه. وهنا قرر الزوج أن يوقف السيارة ويخرج مسدسا كان يحمله معه في سيارته دائما للحماية في ظل قانون الدولة الذي يبيح حمل السلاح لمواطنيه، وترجل منها وهو يحدق في ذلك الجسم الغريب. كان جسما دائريا كالطبق الطائر يقف ثابتا في الهواء بشكل شبه مستحيل وهو يدور حول نفسه. حينها أخذ منظارا بدائيا كالموجود في قاعة الأوبرا لينظر لذلك الجسم الطائر عن قرب، وقد لاحظ خلف نوافذه العديدة مخلوقات شبه بشرية تحدق به. ثم فجأة شعر وكأن شيئا ما يخترق جمجمته، أو بمعنى أدق عقله. شعر بجملة تتسلل إلى عقله قائلة: قف مكانك واستمر في مراقبتنا. هنا شعر الزوج برعب هائل وجرى إلى سيارته، ورأى في مرآة السيارة شيئا يخرج من الطبق الطائر كالذراع ويندفع نحوه، وهنا أسرع بها مبتعدا وأخذ يصرخ بأنهم يريدون الإمساك بهم. وهنا بالغ الرعب من الزوجة بيتي مبلغه حتى أن أعصابها قد انهارت تماما. والأغرب أن الطبق الطائر لم يتابعهما بل اختفى في الأفق خلفهما، وهما ينطلقان بأقصى سرعة تسمح بها محركات السيارة، ولكن لم يكدا يتنفسان الصعداء حتى دوى طنين رهيب واهتزت السيارة بعنف، وأخذا يصرخان بكل قوتهما حتى انتهى كل شيء بغتة. فبعد انتهاء الطنين وجدا أن كل شيء قد اختلف وبشكل جذري. أولا، كانت الساعة قد تجاوزت منتصف الليل بالفعل، بالرغم من أنها كانت 10 مساء قبل عدة دقائق. ثانيا، المكان، فقد كانت المنطقة التي وجدا نفسيهما بها بعيدة عن المنطقة التي كانا بها ب35 ميلا كاملة. عند عودتهما إلى منزلهما بعد هذه الصدمة، لاحظت بيتي أن ملابسها كانت ممزقة في عدة أماكن ويوجد بها لون وردي غريب. أما الزوج فقد دفعه شعور غامض وقوي إلى تفحص جسده وبالأخص الأعضاء التناسلية، وقد آثر الزوج عدم التحدث خشية التهكم والسخرية. ولكن الزوجة أخذت تحكي لكل من قابلت من الأصدقاء بما حدث لهما، حتى نصحتها أختها بالإبلاغ عن الواقعة للجيش الأمريكي. وهنا تبدلت الأمور بشكل عنيف، فقد هاجمت الزوجة العديد من الكوابيس التي تتكرر بشكل يومي. وعندما حاولت البحث عن المساعدة من قبل المحترفين في هذه المسائل، نصحوها بتدوين ما تحلم به في كوابيسها. وكان حلمها باختصار شديد أنها رأت نفسها مع زوجها يسيران كالمأخوذين، وحولهما 5 من المخلوقات قصيرة القامة، ويتقدمهم من يسمي نفسه بالقائد. وعندما نادت زوجها لم يجب، بل كان كالمنوم، وقد طلب منها القائد بأن لا تقلق وأن الفحص سيستغرق وقتا. وداخل المركبة قابلت من يسمي نفسه بالخبير وهو يفحصها، وكان لطيفا، وقال لها بأن الهدف فقط هو معرفة الفروق بين جنسيهما ثم سيتركهما بسلام. وقد تحدثت مع القائد كثيرا وطلبت منه أن يعطيها شيئا يثبت ما جرى لها، وأنها واثقة بأن سكان الأرض سيكونون سعداء بالتعرف بحضارات أخرى، فأعطاها شيئا يشبه الكتاب. ولكن عند مغادرتهما دار حوار حاد بينهم، ثم أخذ الشيء مرة أخرى، وعند اعتراضها أخبرها القائد بأنه لا يمانع، ولكن زملائه يرون أنه من الأفضل أن تظل هذه المسألة طي الكتمان. كان هذا قبل مسح ذاكرتهما وتركهما، وبالطبع لم تكن هذه نهاية الأحداث بل بدايتها فقط. فقد طلب منهم الخبراء بأن يذهبون إلى طبيب نفسي محترم ليخضعهما لجلسات التنويم المغناطيسي ليعرفوا الحقيقة. وقد فجرت تلك الجلسات مفاجأة كبرى، فقد قال بارني الذي لم يكن يتذكر شيئا وهو مستيقظ بأنه رأى كل ما تم ذكره من قبل. ثم توقفت السيارة بعد الطنين، ثم رأى المخلوقات الفضائية ال6
وهم يحيطون بهما، وطلبوا منه أن يترجل من السيارة، وقد أطاعهم بشكل غريب وعجيب، وكأنما فقد السيطرة على إرادته تماما. وقد قال بأن عيونهم ضخمة للغاية في جمجمة شبه بيضاوية، وأنهم ذو قدرات عقلية خارقة، وإن كل التحاور كان عن طريق التخاطر العقلي. وقد فحصوا جميع جسده وأخذوا عينات منه، وبالأخص من سائله المنوي وجهازه الهضمي. أما بيتي فكل ما أدلت به كان مشابها تماما لأقوال الزوج وللكوابيس التي تراها، ولكن الخارق بحق هو أنها رسمت خارطة فلكية رأتها في المركبة الفضائية وبمنتهى الدقة. والمثير أن بعد هذه الحادثة قامت معلمة أمريكية مهتمة بعلم الفلك تدعى مارغوري فيش، تمكنت عام 1969 من تحديد مواقع تلك النجوم، وقد وافقها أغلب علماء الفلك الذين استهزأوا بقضية الزوجان وتجاهلوها. وقد اكتشفت أنه نظام ثنائي الشموس اسمه زيتا راديكولي يقع على بعد 37 سنة ضوئية من الأرض. أما الطبيب النفسي فقد قال بأن كل ما ذكره الزوجان ربما يكون مجرد خيالات مستوحاة من كوابيس الزوجة. فما هي الحقيقة؟ هل فعلا اختطفت المخلوقات الفضائية الزوجين؟ أم أن هناك خدعة ما في الموضوع؟ أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة إكس فايلز. عزيزي متابع قناة إكس فايلز، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. ولا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة. إلى اللقاء.